رأيكم نرجع كده هنمسكها ما بين الوطنية والروحانية، ايه رأيكم نرجع ولا تختاروا الرومانسيات؟ حضرتك حضرتك قدم نفسك بس. طيب انا يشرفني ان اول مرة احضر ملتقى شعر الحنين حنينيات ملتقى حنينيات، ده شرف كبير لي، وخصوصا ان هذا الملتقى اعضاء فيه او مؤسسينه تين مصر الاصليه، نهر النيل الخالد الاصلي، ارض النوبة، اللي قبل وجود عصر الاسرات وبعد طوفان نوح وبعد ما رسيت السفينه على جبل الجوتي، كان اول حضاره تتعمل لمصر وتبدا من هنا كلمه مصر عن طريق مصريين، ابن سام ابن نوح، كانت النوبه، وكلمه نوبه منقسمه لاثنين ليها معنى، نوبة ارض التعب. فانا يشرفني ان انا اكون عضو حنينيات اللي فيها اعضاء من ارض الذهب واولاد من ارض الذهب. ان شاء الله يا تسقيفة بقى. شرف كبير. انا اسمي الشاعر صفاء الملحي، حفيد حد كبير قوي في التاريخ اسمه محمد الملحي، كان استاذ احمد شوقي وكان امير الفصحاء، واللي عمل عيسى ابن هشام مقرر الجامعات، واللي اتربى على ايده يحيى حقه ويوسف ادريس والسباعي وكافه الجيل ده من سنه 1856 او 66. انا باحث في تاريخ الادب العربي الحديث. وناقد وراجل روائي، بس اهم من دول كلهم انا شاعر. هويتي شاعر. فاسمحوا لي اقول لكم شاعر علشان تعرفوا. مليون تحية هنية سلام على الحاضرين تسمع. بلبل بيشعر يقشعر قلوب ستات رجال تسمع. عن طمية طرحة وفرحة قلوب الريف الفلاحي. وإيد بتنتج لعامل في مصنع فجر الصباحي، يزناد سلاحي، يا مصر عشقك وبس مين يسمع. مصر عشقة للحرية، رضعتني إرادة قوية، صدت رياح ألف جبهة، صان ترابها مصراوية، فوق جبين الدهر شمخة، فوق عصورها بصمالية، فلاحينها والبنادر والصعايدة العمالية، خلوا مصر الومضة آية، آية نورها من عينيا، ومصر ليلاتي تعطش نجومها، عالنيل بتنزل وتشرب، وريق غرامي هيمها عطشان وصابر وبشرب، عالنيل بتنزل وتشرب، وريق غرامي هيمها عطشان وصابر وبشرب، تفوت بواخر زواخر تشق البحر لقراءه. أنا آسف بقالي كتير ما قلتش القصيدة، فأنا آسف يعني. مليون تحية هنية سلام على الحاضرين تسمع. بلبل بيشعر يقشعر قلوب ستات رجال تسمع. عن طمية طرحة وفرحة قلوب الريف الفلاحي. وإيد بتنتج لعامل في مصنع فجر الصباحي، يا زناد سلاحي، يا مصر عشقك وبس مين يسمع. مصر عشقة للحرية، رضعتني إرادة قوية، صدت رياح ألف جبهة، صان ترابها مصروية، فوق جبين الدهر شمخة، فوق عصورها بصمالية، فلاحينها والبنادر والصعايدة العمالية، خلوا مصر الومضة آية، أيضا نورها من عينيا، ومصر ليلاتي تعطش نجومها، عالنيل بتنزل وتشرب، وريق غرامي هيمها عطشان وصابر وبشرب، تفوت بواخر زواخر تشق الصفحة لقراءة، يا صيد شبايك في دقيقة في نهر عروسته براقة، تطل بنظرة وتسبل عليا المية، ما تغربوا مصر في الحواري والشوارع، في المساجد والجوامع، مصر أمة شعب واحد في الكنائس والجوامع.
اسمي طه، اسمي جرجس، في النهاية اسمي مصري، اسمي فوق الجبهة حارب، اسمي فوق الظهر حصري، والتاريخ نور باسمي كل حارة وكل شارع ومصر في الوجود من عصر آدم. مصر صرح ومرجعية، العصور عالدنيا شالت، مصر فوق الكون حرية. كلام خلاصة كلامنا، اعرف تاريخك الغالي، اعشق جذورك الأمنة، مصرك في أصلك العالي. ختام كلامي سلامي على أحبابي واللمة، بلبل بيشعر يأشعر قلوب الخاصة والعامة. يا حمام غنى مصر يا ابن العشق من تاني، ده اللي بنى مصر كان في الأصل.